هاد المواطن تيحتج قدام جماعة طنجة بسبب مشاكل الإنارة العمومية. حنايا ما عندناش الضوء، وعباد الله ما عندناش الضوء. السلطة الرابعه والجهة العاشره اللي ما تدخلش، والله تدخل، والله تدخل. هذه عاد ما تطولش يدك، انت امام السلطه، انت ما تخشنيش عند السلطه، تعطيني شنو انا راضي. علاش ما كيخليوناش ندخلوا غير؟ علاش؟ علاش؟ هاد التحرك. كتفرشهم كتفرشهم. هذه الادارة جلاله الملك. هاد العمدة هذا خاصك تعرفوا علاش ما بغاش يتواصل. وقع حنايا الصاري تحت وطلع بن هزوس صرد لجنة ديالو، جبروا الصاري تاع على مرا هي محمد خامس الى يومنا هذا. هاد الصاري هذا هو اللي طاح، هذا هو اللي طاح، هذا طاح معذر، ما عندنا تا بيه. دابا طلعوا معايا كصحافه تشوفوا ديك الكارثة العظمى اللي وقعت تما. ما كنعملوا ارسالية القائد ديال الملحقه العصيره، كيقول لك اخي انا ما عندي حتى صلاحيه، الصلاحية عند المجلس. ما كتضرر رئيس مقاطعه ديال الشرموغه، كيقول لك العمدة هو اللي ما عطانيش الميزانيه. واش نعمل؟ وحنا عندنا دابا كنوصلوا النداء ديالنا لهاد السيد الوالي. هاد السياسيين هادو ما خارجين علينا، وحنا ما كنطلبوا لا شغب عاش الملك، سيدنا ها هو فين هو، ما كنطلبوا حتى شي حاجة اخوتي الله القضية يهديكم. الاخرى علاش؟ انا ماشي مشاغبين، ما كنتخلصوا ما والو، حلوا لي رزق.